هذا واحد الشلح ساكن في المحلبة، ولدو بات بلا عشا، قال ليه أبا فيا الجوع، باه هز ال rideau قال ليه شوف الحوانت كلهم سادين. هذا محمد الشلح مول الحانوتة، لقى ولدو تيشوف الشامبوان وهو يصلى عليه. هذا واحد ديما كيدوز من حدا واحد البنك وكيصدعهم بالكلاكسون. واحد النهار حبسوا العساس، قال ليه علاش ديما مصدعنا؟ جاوبو مول الطوموبيل خايف يديك النعاس وانا حاط رزقي تما. قال لك هذا واحد الراجل قال لولدو سير جيب 20 فرانك ديال الزبدة. مشى الولد عند مول الحانوت قال له، قال لك بابا عطية 20 فرانك تاع الزبدة. مول الحانوت قال للولد سير عيط لباك يجي يلحس الموس. شرا portable دارو في جيبو، واحد الوقت بدا تيفيبري لاحو، قال ولد الحرام باعوا ليا حي. واحد راجع من الطليان غير ب sac على ظهرو، الوالدة ديالو قالت ليه مالك وليدي راجع ليا ب sac، ولد الجيران راجع بطوموبيل، ولد عمك بكاميو. قال ليها الوالدة هادوك خدامين في الغبرة. قالت لي واش فيها؟ خدم فيها ومني ترح دوش. هذا واحد الراجل غادي بطوموبيل مقرقشه، شدو بوليسي قال لي ارى الوراق ديال الطوموبيل، قال ليه ما عنديش. قال ليه ارى permis، جاوب قال ليه والله ما عندي. قال لي البوليسي ارى contact، قال لي راني كنديماري غير بالسلوكه. قال لي البوليسي نزل الله يغرق لك الروايض. قال لي حل عليا باب راه ما كيتحلش من داخل. قال لي البوليسي سير غير بحالك الله يغبر لك شقف. قال لي شي دفع للشاف الله يحفظك. شينوي بغى يعيق على مغربي، جبد واحد الآلة قد اليد وقال ليه شتي هاد الآلة كتهز 10 طون. ناض المغربي جبد نص باريزيانة وقال ليه ايوا شتي هادي كتهز 10 طون، 10 زيتون و10 حرور. واحد المكلخ كان سهران في دار صاحبو، وملي بغى يمشي لدارهم لقى الشتا كتصب. قال ليه صاحبو غير بات عندي اليوم الدنيا هانية، ومشى للكوزينة يوجد اتاي. ملي رجع لقى المكلخ كله فازق، وهو يسولو منين جاك هاد الماء؟ قال لي المكلخ غير مشيت لدارنا جبت بيجامه ورجعت. هذا واحد المكلخ ساقط 4 سنين في التحضيري، جا عنده المدير قال لي واش انت غادي تبقى غير لاصق ليا في هاد المدرسة؟ ناض الركعة هز شكارته وخرج، قال لهم لهلا يداوي بوكم، كان معول يولي طبيب. قال لك هذا الفرنساوي وامريكي وعروبي جابوا لهم واحد الثور خانز، دخلوا لواحد الغرفة وسدوا عليه وقالوا لهم اللي نعس حدا هاد الثور نصف ساعة يربح $1,000,000. دخل الفرنساوي دقا 10 دقائق وهو يجرج ساد نيفو مقلوب بالرائحه، والامريكي بقى 20 دقيقة وهو يسخف، وغير دخل العروبي والثور وهو يخرج ساد نيفو وتيقول لهم ناري هربوا. العروبي حيد البوتيو ديالو. هادو واحد جوج سكريه عركوها شراب وبداو تيتجاحدوا، واحد كيقول لصاحبو راه نهار هذا والاخر كيقول راه ليل هذا، وبقاو متضاربين. وشوية وهو يدوز واحد خونا وهما يمشيو عنده، سولوه قالوا ليه خويا واش هذا نهار ولا ليل؟ وهو يقول لهم سمحوا لي انا ما ساكنش هنا. هادي واحد الطلابه قالت لواحد المعلم الله يرحم الوالدين عطيني باش نفرح الدراري، قال لها سيري قولي لهم راه ما كايناش القراية غدا. واحد الجزار بدل الحرفة ولا حلاق، واحد النهار كيحسن لواحد ال client وهي تجي واحد المشه برزطاتو، وهو يحيد ال client ودنو ولحاليها قال لها يلا هنينا. استاذ قال للتلميذ ماشي عيب تجيب 0، قال لي التلميذ ومني هو عيب لاش كتعطيوه؟ واحد الولد قال لجدو جدي كتعرف فرنسا؟ قال لي جدو دوزت فيها 5 سنين. قال لي الولد كتعرف الانجليز؟ قال لي جدو دوزت فيها 7 سنين. قال لي الولد كتعرف البرازيل؟ قال لي جدو دوزت فيها 9 سنين. قال لي الولد واو جدي كتعرف الجغرافيا؟ قال لي جدو دوزت فيها 10 سنين ولدي.